ولدي تشهى ليا بيتزا وغادي نديرها معكم. من نهار تعلم لي هاد الكلمة ديال البيتزا في ديك القناة اللي كن partager معكم، وهو لاصقني عليها، خصوصا كيبينوا لك التصويره ديال البيتزا وكتبقى تحفظها ليهم. صافي قلت غادي نديرها ليه. هنايا درت جوج زلايف ديال الدقيق مع معلقه صغيرة ديال الخميره وشوية ديال الزعتر، زويته بلديه وثومه بودر هكا باش كتنسمي. كتخلطي داكشي بالماء وما كنخليها لا تخمر لا حتى شي حاجه. مباشرة كناخذ لاطه، كنرش عليها شوية السميده ولا ال force ولا اللي عندك، وكنسرحها بحال هكا. من بعد كندير sauce tomate، البصله حتى هي خضرة، فلفله خضراء، الزيتون، الطون، الفرماج، المهم عمروها باش ما بغيتو. هنايا غندير ليا انا الروز، درت البصله والفلفله مشحرين مع زويته والملح والبزار، سلقت الروز ودرتو فوق منه sauce soja. عرفتوا هذا كيفاش كيجي خطير. صافي وشويت شوية الدنجال مع الملح والبزار في بانيني، وغديوتنا خفيفة ظريفه. بنات ما ديوش على الزواق، اختكم راه مريضه وخاكاك دارت الغدا. من بعد بغيت نحيد عليا شوية ديال المرض، مشيت غسلت وجهي ب le gel nettoyant ديال Ecladerm. هو باش كنغسل وجهي معكم ديما صراحه، هذا كينقي ليا الوجه وفي نفس الوقت عرفتي كيبردو عليا. ما نعاودش لكم كيفاش كيخرج بحال يلاه جاية من الحمام، كنحماق عليها. تلقاو في جميع les paros، les pharmacies. شوفوا فزكت حوايجي كاملة. من بعد رطبت وجهي حتى هو ب la crème hydratante ديال Ecladerm، كيرطب. ما كنعتمدش على غير le gel nettoyant بوحديتو، واخا كيرطب، ولكن هذا راه 3 ايام. شي حد اللي عنده الزرقيه تحت العينين ياخذ هاد contour des yeux. وهنا غنقول لكم bye bye.